السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم من الله أخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو هذا وجدته للأخوات. بغيت نشارك معكم هذه الوصفة الرهيبة، هذه الوصفة الربانية اللي كلها منافع، والحمد لله هذه من مجربات ديالي، جربتها أنا شخصيا على نفسي وجربتها للابنة ديالي، فهي مفيدة جدا، خصوصا في هذا الشهر المبارك وهذا العشر. الناس اللي مصابين بالعين أو سحر أو حسد، من الأمراض الروحانية ولا الروحيه، هاد الاعمال هذه اللي كيديروها بعض المشعوذين وكيسببوا فيها بعض الحقد والحسده، اللي سبحان الله العظيم كيحسدوا الناس غير على داكشي اللي عطاهم الله سبحانه وتعالى. خلقنا كل واحد خلق ليه رزقه، فكيكونوا هاد الناس حاسدين الناس على الرزق ديالهم، فكيمشيو عند هاد المشعوذين وكيديروا ليهم اعمال. كتلقى مسكينه البنت مريضه وديما مهلوكه، كتبغي تقرا ما كتقدرش، كتبغي تزوج، كيجوها الخطاب وما كتقدرش تزوج، كيجيوها فرص للعمل وما كتقدرش تخدم، واخا كتمشي كتخدم كتلقى راسها مهدوده ومهلوكه وصحتها ديما نازله، رغم انها كتمشي كدواز وما كتخلي ما كدير، ولكن والو تيكون السبب عين او لا سحر او لا حسد. فهاد الاعمال كلها ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا الشيء اللي كذبوا فيرجع للقران. راه الله سبحانه وتعالى ذكر السحر في القران، والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر كاين احاديث صحيحه عن العين. فبنادم غير يبحث، الناس اهل العلم غادي تسولوهم وغادي يجاوبوكم. انا بالنسبه ليا ما كنهضرش على الجانب ديال الفقه ولا ديال الدعوه، هادو ليه ناس وخاصين. انا كنهضر هنا على وصفه من المجربات ديالي لقيت عليها راحتي وبغيت نشاركها مع الاخوات ديالي. فغادي نبدا لكم هنايا بالنسبه لهاد الوصفه هذه لاش كتليق. اول حاجه للناس اللي عندهم المس، وخصوصا المس العاشق بالنسبه للبنات او حتى النساء ولا الشباب، واللي عندها العين، وخصوصا الناس بزاف هاد الزمان مرض بالعين. الناس كتحسدهم على داكشي اللي عطاهم الله، ما تيباركوش، ما يشوفوا شي حاجه ما كيقولوا اللهم بارك وما شاء الله، بالعكس كيحسدوهم على داكشي اللي عطاهم الله. فكنتمنى هادشي يوقف، ما بقاش يكون، لان الناس مرض في صحتهم، وما يبقاش الحسد. بنادم يخدم على راسو، والله هو الرزاق ماشي الانسان. الله سبحانه وتعالى كيخلقك خلق معك الرزق ديالك سواء قليل ولا كتير، فبنادم يرضى باللي قسم ليه الله سبحانه وتعالى. فنرجع للوصفه ديالي. بالنسبه لهاد الوصفه هذه كدار في هاد العشر، خصوصا ليله الجمعه. لان علاش كنذكروا ليله الجمعه؟ قلتها للاخوات ديالي اللي كنعرف، قالوا لي علاش كتقولي لنا ديريها يوم الخميس، خصوصا علاش كتخصي ليها يوم الخميس؟ لان هاد الاعشاب هادو خصهم يباتوا في الماء ويطلقوا دوك الفوائد ديالهم، ضروري خصهم يطلقوا يباتوا ليله كامله، ومن بعد كتقراي عليهم وتغسلي بهم. لان الناس من السنه كنغسلوا يوم الجمعه، فاشنو فيها الا جمعنا جوج بركات؟ جمعتي الغسل اللي هو سنه، ورقيه اللي غادي تغسلي بها الجسد ديالك. بالنسبه للجسد بحال شي حاجه، اش غنقول لكم، شتي السحر او اللعين، بحال الا مسيتي شي مداد ولا شي حاجه، خصو يتغسل، خصو يحيد، لان هذاك الشيء كيسبب ثقل، كيسبب واحد الثقل على الجسد ديالك، وما كتعرفي اشنو بك. واخا تمشي عند طبيب، واخا ما تخلي ما ديري، ولكن تيبقى عندك التعب في الجسم ديالك. فان شاء الله على بركه الله غادي نبدا لكم بالوصفه. بالنسبه لهاد الوصفه هذه غادي خصنا ليها واحد 5 لتر ديال الماء. انا حطيت هاد القرعه هكايا، هذه صغيره، ولكن غادي خصك 5 لتر برميل كبير ديال الماء. وغادي هذاك البرميل غادي تحطيه مورا ما كتصلي العصر ديال يوم الخميس، كتحطيه قدامك، وكتجي لهاد الاعشاب هادو. هنايا عندنا العرعر مطحون، عرفتي ريحته غزاله بزاف، عرفتي غير العرعر في الشعر ديالك مع الحنه راه كيعطيك واحد الراحه سبحان الله العظيم. ومن هذاك ما كيحملوش الجن، هاد الاعشاب هذه ما كتنفر منها الجن، ما كتحملهاش. عندك هنايا غادي ديري 2 معالق ديال العرعار، وهنايا غادي ديري 2 معالق ديال الحرمل، هو هذا الحرمل
نبينو لكم. شوف كي داير تبارك الله ما شاء الله. هذه غير 2 دراهم. شوف تبارك الله تديري فيها شحال من مره، وهو راه مفيد بزاف للعين والسحر. والناس زمان كانوا كيبخروا به الوليدات الصغار، وكيبخروا به المراه النفسه، وكيبخروا به حتى العروس. فهذا له منافع كثيره. ودخلوا قراو غادي تشوفوا العجب في هاد الحبوب هذه. سبحان الله. قلنا بالنسبه للعرعر غادي ناخذ منه 2 ديال المعالق. هو هذا انا تلفت وريتكم السدر. هذا العرعر غادي تاخذوا منه 2 ديال المعالق كبار. وغادي تاخذي السدر، هو هذا السدر مطحون، اللون ديالو خضر. انا عندي الاضاءه شويه قليله. المهم هذا هو السدر. انا شوف كي جبتهم كنوريهم لكم، ما حطاهمش لا في الطباصل لا والو. كي جبتهم عند العطار بغيت نصور معكم نيشان. وعندكم هنايا هذا هو هذا العرعر، وهذا السدر، وهذا الحرمل. هادو كتاخذوا منهم 2 معالق كبار في كل واحد فيهم. هذا بلا ما تطحنوه كتخلوه هكا. وهذا المسك الابيض، هذا ريحته غزاله. عرفتوا واحد الريحه فيه زوينه بزاف. الناس اللي غادي تعرف اشنو عندها، اللي عندها مس عاشقه ما تحمليش هذا ريحته غادي تخلي دير لك الخنقه. واللي عندهم سحر، وانا ما كانش هذا كنحملو، اللي دارو كنوض حداه. ولكن الحمد لله دابا ولفت وريحته زوينه. هذيك الساعه كنت مريضه، ولكن دابا الحمد لله ولات ريحته غزاله ما شاء الله. وكنديروا في الوصفات. شفتوا كي كيبري، هذا هو الاصيلي، هذا الحقيقي. حيت دابا كيبيعوا شي واحد، كيبيعوا واحد اخر راه ماشي هكا. المهم اللي هزيتي كتكون فيه هاد اللمعه هادي. ها هو كيبري، هذا هو الحقيقي. كتاخدي منه النص ديال هاد الصابون هادي. المهم هاد القطعه هادي كتاخدي منه النص ديال المسك، كتحكيها وكتخلي هاد الاعشاب هادي في داك البرميل. المهم كتخوي، كتحلي البرميل ديالك، هكا. وكتاخدي 2 معالق، كتاخدي 2 معالق من الحرمل كتحطيهم. وكديري من العرعر 2، ومن السدر ومن المسك المحكوك. يعني بالنسبه للمسك كتحكيه وكديريهم في البرميل. يعني هذاك البرميل اولا هذاك الماء، المهم 5 لتر ديال الماء اللي غادي يكفيك باش تغسلي به، كتخليه وكتسدي عليه. المهم هذا مورا صلاه العصر ديال يوم الخميس ان شاء الله. ومن بعد اشنو كديري؟ كتخلي ديك الليله كامله كيبات داك الماء. وملي كتنوضي صلاه الفجر ديال يوم الجمعه كتقراي على داك الماء اللي رقدتي فيه هاد الاعشاب كاملين. اشنو كتقراي عليه؟ كتقراي عليه سوره الفاتحه 7 مرات. وكتقراي عليه القلاقل اللي هي قل اعوذ برب الفلق، قل هو الله احد اللي هي سوره الاخلاص، وقل اعوذ برب الفلق سوره الفلق، قل اعوذ برب الناس سوره الناس، قل يا ايها الكافرون هي سوره الكافرون 7 مرات، وايه الكرسي 7 مرات بنيه الشفاء. ملي كتقري عليهم كتخليه. المهم انت كتسالي تبغي تغسلي، من الاحسن انك تغسلي قبل ما تصلي الجمعه هكايا، قبل الاذان ديال الجمعه اولا مع الاذان، باش تكوني جامعه العباده ديالك والغسل والطهاره للجسم ديالك والشفاء ان شاء الله للجسد ديالك. فمورا ملي كيود الاذان كتسخني واحد شويه ديال الماء وكتخلطي معاه واحد سطيله هكايا ولا واحد القليل من داك الماء، كتغسلي به الجسد ديالك كامل. فإلا ممكن يعني الا شفتي راسك انك باقي يعني ما تحسنتيش، كاين اللي كيتحسن من الغسله الاولى كيكون بخير وعلى خير، ولكن الا شفتي بان عندك العوارض وعندك عين بزاف داوميها 7 ايام. كتاخدي واحد شويه من داك الماء كداوميه 7 ايام. يعني كتسخني الماء، كتسخني القدر اللي غادي يقدك ديال الماء، كتخلطي معاه واحد شويه من داك الماء المرقي، كتغسلي به الجسد ديالك كامل، كتغسلي به الجسد ديالك وما كتمسحيش بالفوطه، كتلبسي عليه الحوايج ديالك هكا كيبقى داك الماء معك هكاك، وكتمشي كتصلي الصلاه ديالك وكتدعي. والدعاء اهم حاجه اخواتي هو الدعاء. فالدعاء
هو مفتاح للفرج. والله سبحانه وتعالى قال في القرآن ادعوني استجب لكم. فالدعاء مع هاد الرقية ان شاء الله غادي تلقاو فيها منافع كثيرة. وانا كنستعملها دابا، هاد الاعشاب راه جايبيهم لبنتي، ان شاء الله غادي ندير لها الوصفة. وانا الحاجه اللي جربتها كما قلت لكم من المجربات ديالي اللي جربتها على راسي وعلى حيت انا مريت بظروف، يعني ما غيحس بك غير اللي مر بنفس الظروف اللي انت كتمري بها. انا مريت مع هاد الظروف هذه وقصيت ما خليت ما درت. مشيت عند الرقاد، مشيت عند الطبيب، التحاليل، ولقيت بان العلاج غير حدايا وما شفتوش، والعلاج في القرآن اخواتي. وهادو غير اسباب. هاد الاعشاب هادو اعشاب ربانيه، ربي اللي خلقها وعرف المنافع ديالها، وكل حاجه سخرها للبشر. كل حاجه خلقها الله عز وجل الا سخر علينا حنا الانسان، فلله الحمد والشكر. فكنتمنى الوصفه ديال اليوم انها تكون عجبتكم، والناس اللي جربوها يرجعوا للتعاليق ويحطوا لي التعليقات ديالهم. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى ان كاع الناس اللي شافت هذا الفيديو هذا الله يشافيكم، اللي بهم شي حاجه الله يشافيكم ويعافيكم. وتاكدوا بان الوصفات اللي كنحط لكم من المجربات ديالي الشخصيه، ما كناخذ من حتى شي بلاصه، ويعني جربتهم على راسي، عطاوهم لي الناس اللي كنت كنتعالج عندهم ولقيت عليهم الراحه. وقبل ما نكمل الفيديو كنصح الاخوات ديالي بيقراو سوره البقره كل يوم، واخا تقسميها على الصلوات الخمس. هما فيهم 5 ديال الاحزاب. فالصبح حزب، الظهر حزب، والعصر حزب، والمغرب حزب، والعشاء حزب. هانتي كملتي سورة البقرة. الله يشافيكم ويعافيكم. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وما تنساونيش من الدعوات ديالكم. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.